السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 13 بارتي 13 من سلسلة شروحات الدرس ديال لي مارشي الخاص بالميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2. في هذا الدرس إن شاء الله غنشوفو بارتي جديدة في الكور اللي هو لو ديوبول. دونك غنهضر لكم على لو ديوبول. أول كان غنشوفو الديوبول هو الديوبول دو كورنو. دونك نبداو بالديوبول دو كورنو، لأن لو ديوبول إن شاء الله نشوف فيهم ثلاث الحالات. تشوفوا ديوبول دو كورنو، ديوبول دو بيرترون اي ديوبول دو ستيكلبرغ. دونك ثلاث الانواع ديال لي ديوبول. اول حاجه قبل من هكا دابا شنو كنعنيو بلو ديوبول. دونك لو ديوبول هو واحد لوكا داخله في الاوليغوبول. لو ديوبول، هاد لو ديوبول هو هذاك لو مارشي، واحد لو مارشي اللي كيكونوا فيه دو زوفرور، يعني كيكونوا فيه دو زونتربريز. دو زونتربريز اللي كيكونوا فيه دو زونتربريز هما اللي كينتجوا اللي كيبيعوا فاس ا واحد لا كونتيتي كبيره ديال لي دوموندور، بليزيور دوموندور، بليزيور دوموندور. دونك لي دوموندور بزاف، بليزيور دوموندور. هذا هو لو ديوبول، يعني كيكونوا جوج ديال لي زونتربريز فاس ا اون مولتيتود دي des acheteurs ولا des demandeurs. دونك بالنسبه لهذا لو كا دو ديوبول ان هاد لي دو زونتربريز ما كتكونش بيناتهم لا كوبيراسيون، اللي ما كيتعاونوش بيناتهم. دونك كتكون واحد الحرب ديال لي غير اونتر لي دو زونتربريز. دونك بالنسبه للو ديوبول غنبداو اول حاجه هو لو ديوبول دو كورنو. كيفاش اناليزا كورنو لو ديوبول؟ دونك سو موديل دو كورنو repose sur 4 hypothèses. Le modèle de Cornon qui est de 4 hypothèses. Première hypothèse, le produit vendu par les deux entreprises est identique. يعني أن entreprise واحد كتبيع بيان X وحتى l'entreprise 2 راه كتبيع نفس البيان X، نفس البيان كيبيعوا، يعني بيان identique، نفس البيان. Le prix du produit est fonction de la quantité totale vendue par les entreprises. يعني أن هذاك البري ديال لو برودوي، هاد البرودوي هذا البري كيكون فيكس. كيفاش فيكس؟ يعني البري كنجبدوه ابارتير دو لا فونكسيون دو لا دوموند. دونك كيكون عندي الفونكسيون دو لا دوموند دو مارشي. عفوا الفونكسيون دو دوموند تكون ديما بارابور او بري. دونك يعني ان البري ديال لي دو برودوي كنجبدوهم من هاد لا فونكسيون دو لا دوموند، ساشون كو هاد كي راه هي كتساوي هاد كي، يعني ان هاد لا كونتيتي كي راه هي كي واحد زائد كي جوج، يعني لا كونتيتي اللي كتنتج لونتربريز 1 زائد لونتربريز 2. دونك لا فاريابل ستراتيجيك دون سو موديل اي لا كونتيتي، يعني داك الفاريابل يعني ان لا كونتيتي ديفيرون دين اونتربريز ا لوتر، يعني لا كونتيتي اللي كتنتج هذه ماشي نفس الكونتيتي اللي كتنتج هاد لونتربريز هذا. باغ كونطخ البري راه كيكون ديبون دو لا فونكسيون دو لا دوموند. دونك هنايا chaque entreprise cherche à maximiser son profit. كل entreprise كتقلب انها تماكسيميزي لو بروفي ديالها. هنا كاين عندنا واحد ما يسمى بلا فونكسيون دو رياكسيون. لا فونكسيون دو رياكسيون هو البروفي ديال واحد لونتربريز اللي كيكون بارابور ا كوا؟ بارابور ا لا كونتيتي produite par l'entreprise et la quantité de l'entreprise concurrent. Donc, c'est une fonction de réaction, c'est une relation qui montre comment une entreprise choisit son volume de production afin de maximiser son profit, sachant que l'autre entreprise produit une quantité donnée de ce bien. Yani, la fonction de réaction, on a le profit de l'entreprise, yani, on a le profit de l'entreprise, qui est attarfé. Le profit de l'entreprise dépend de quoi? Dépend de la quantité vendue, la quantité produite par l'entreprise, plus la quantité produite de l'entreprise concurrente. يعني البروفيت كيدخل فيه داك الكميه اللي كتنتج هاد لونتربريز، الكميه ديال لونتربريز حيت هو كيأثر في البروفي ديالها. ديك لونتربريز المنافسه ديالها في السوق، يعني مثلا الا زادت راه ممكن تاثر في البروفي ديالها، والا نقصت ممكن تاثر في البروفي سواء نيجاتيفمون سواء بوزيتيفمون. دونك بالنسبه هاد لو موديل دو كورنيت حنا كنخدموا بواحد ليبوتيز اوسي بان هاد لي دو زونتربريز، مثلا entreprise 1 et entreprise 2 produit واحد quantité
Par exemple, 1 quantité 2 simultanément. Simultanément يعني في آن واحد. يعني كنتجو هاد البرودكسيون آن واحد، يعني كنتجو في آن واحد هاد لا كونتيتي هادي. Aussi أن le profit ديال واحد l'entreprise dépend de la quantité produite par هاد l'entreprise et la quantité produite par l'entreprise concurrente. D'abord, la condition باش تقدر أن l'entreprise maximiser le profit ديالها هو خاص الاشتقاق la dérivée de la fonction de réaction par rapport à la quantité produite égale à 0. Donc, pour l'entreprise 1 et aussi pour l'entreprise 2. Et la fonction de réaction, c'est-à-dire le profit, ça تكون الاشتقاق ديالها par rapport à K2 égale à 0. Donc, هكا باش كنحدو maximisation de profit. هذا هو الكونديسيون دو maximisation de profit. Donc, دابا غنخدم معكم اكزومبل اكزرسيس باش تفهموا كيفاش. المهم تابعوا معايا وان شاء الله غتفهموا. دونك حنا عندنا دو فيرم en situation de duopole caractérisée par les fonctions de coût. يعني chaque entreprise عندها le coût total ديالها. Deux entreprises, coût total ديال l'entreprise 1 et le coût total ديال l'entreprise 2. La demande du marché. La demande ديال لي مارشي راه هو identique. يعني هو حسب لونتربريز بجوج. لا دوموند دو مارشي لا كونتيتي اللي هي كي واحد زائد كي جوج كتساوي 200 ناقص 2 بي. الكيسيون قال لي كالكيلي لي كونتيتي فوندي et le prix de vente et le profit pour chaque ferme en utilisant l'équilibre de Cournot. نعتمدوا على l'équilibre de Cournot. Donc les étapes اللي كنديرو باش نحدو هاد l'équilibre de Cournot. اول ايطاب كنديروها هو اننا كنديتيرمينيو اش la fonction de la demande inverse. كنحدو la fonction de la demande inverse, c'est-à-dire les prix par rapport à la quantité. Donc نجبدوه من la fonction de la demande. Donc عندنا la fonction de la demande la quantité كتساوي 200 ناقص 2 بي. دونك يعني ان البري غادي يساوي ليا المهم 2 بي غادي تساوي 200 ناقص لا كونتيتي. هادشي امبليك ان البري غادي يساوي 200 على جوج هي 100 وهنايا واحد على جوج هي ناقص 0.5 كونتيتي. دونك هذه هي لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس. هذا هو البري نحتاجو. دوزيام شونج هو اننا كنحسبوا pour chaque entreprise la fonction de réaction. Pour chaque entreprise كنحسبوا la fonction de réaction. غنبداو بالانتربريز 1 نحسبوا la fonction de réaction ديالها entreprise 1. Donc la fonction de réaction هو البروفيت. Profit 1. Le profit هو le recette total ديال هاد l'entreprise. C'est total 1 ناقص le coût total 1. Donc يعني أن البروفيت 1 le recette total هو le prix fois la quantité. Le prix fois la quantité. ولكن أي quantité. ولكن أي quantité. Prix fois la quantité اللي هي كي 1. لأن كنشوفو l'entreprise 1 ناقص le coût total كي 1. دونك نديفلوبيو هادشي. دونك البري هو لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس يعني هو 100 ناقص 0.5 كونتيتي مضروبة في كي واحد ناقص لو كو توتال. لو كو توتال نكتبو العلاقة ديال الكو توتال. الكو توتال ديال هادي 5 كي واحد. دونك 5 كي واحد. المهم غنشرو هادشي بروفي واحد. دونك بلاصة كي هادكي بلاصة هادكي لأن هادكي غنديرو كي واحد زائد كي جوج. دونك يعني 100 ناقص 0.5 كي واحد زائد كي جوج. دونك شي كلشي فوا
كي واحد ناقص 5 كي واحد. دونك غادي نشرو. دونك إلا جينا نشرنا غادي تخرج ليا 100 ناقص 0.5 كي واحد ناقص مع زائد تكون ناقص 0.5 كي جوج مضروبة في كي واحد ناقص 5 كي واحد. مفهوم لحد الساعة؟ دونك غنزيدو نديفلوبيو هاد الشي. دونك غادي يخرج لنا لو بروفي ان. دابا كلشي هادشي نضربو في كي واحد نشرو، يعني 100 كي واحد ناقص 0.5 كي واحد في كي واحد، يعني ناقص 0.5 كي واحد او كاري ناقص 0.5 كي واحد كي جوج ناقص 5 كي واحد. دونك دابا نحسبو 100 كي واحد ناقص 5 كي واحد هي 95 كي واحد ناقص 0.5 كي واحد او كاري ناقص 0.5 كي واحد كي جوج. دابا حددنا لو بروف. دابا الفونكسيون دو رياكسيون يعني لا كونتيتي دالت لي كونتيتي. دونك نحاولوا باش نقدروا نجبدوا لا فونكسيون دو رياكسيون. دونك غنشدوا البروفي بي واحد اشتقاق ديالو بارابور à la quantité qui est 1 égale à 0. دونك غنجيو نحسبوا هاد الاشتقاق ديال هذا. الا اشتقينا 95 كي واحد هي 95 يعني كي واحد نو، هادي جوج في 0.5 هي واحد بقات لينا كي واحد ناقص 0.5 كي واحد كي واحد هاك بقات لنا ناقص 0.5 كي جوج لان كنشتقو غير بكي واحد كي جوج هذا ايكال زيرو. دونك هذا شنو كيعني؟ حنا بغينا غير كي واحد. دونك غادي يخرج لينا كي واحد. دونك غادي نمشيو للطرف الاخر غتكون هي كي واحد هي 95 ناقص 95 ناقص 0.5 كي جوج. دونك هاي جبدنا لا كونتيتي ديال لونتربريز، la quantité produite par l'entreprise, et la fonction de réaction, c'est-à-dire la quantité produite par l'entreprise qui est 1 en fonction de l'entreprise 2, يعني la quantité produite. Donc هادشي هنا هادي هي لا فورميل ديالها. دابا la même chose غنديرو pour l'entreprise 2. La même chose غنديرو pour l'entreprise 2. L'entreprise 2 la même chose اللي درنا. دونك يعني بداو نفس لي زيتاب. يعني البروفي 2 هو le recette total 2 moins le coût total 2. Donc profit 2 le recette total هو البري في la quantité كي 2 هي تنتج كي 2 ناقص le coût total كي 2. donc le profit 2 P البري هو 100 ناقص 0.5 quantité fois كي 2 ناقص الكو توتال كي 2. الكو توتال ديال هاد سميتو هو 0.5 كي أس 2 لكي 2 هي 0.5 كي 2 او كاري. مفهوم؟ دونك لا ميم شوز اللي درنا دابا. هاد الكونتيتي هي كي واحد زائد كي جوج نعوضو هي 100 ناقص 0.5 كي واحد زائد كي 2 فوا كي 2 كلشي فوا كي 2 ناقص 0.5 كي 2 au carré. Donc le profit 2 donc la même chose اللي درنا نشرو. donc 100 ناقص 0.5 كي واحد زائد 0.5 كي 2 فوا كي 2
ناقص 0.5 كي 2 au carré. دونك البروفي 2. دونك دابا غنشرو، دونك غنضربو 100 كي 2 ناقص 0.5 كي 1 كي 2 ناقص 0.5 كي 2 au carré. دونك هادشي غادي يكون ناقص 0.5 كي 2 au carré. دابا نديرو الحساب، يعني نحسبو. دونك 100 كي 2، دونك عندنا 0.5 كي 2 au carré ناقص 0.5 كي 2 au carré، يعني هادي تمشي مع هادي، هادي تمشي مع هادي، لا عفوا هادي راه ناقص وهادي ناقص، يعني غتكون ناقص كي 2 أس 2. دونك غتساوي لنا، ندير الحساب، تساوي كي 2 100 كي 2 ناقص 0.5 كي 1 كي 2 ناقص مع ناقص هي ناقص 1، تخرج لنا ناقص كي 2 au carré. هكا تبقى لي ناقص كي 2 au carré، ناقص كي 2 au carré. دونك هذا البروفي 2. دونك إلا نجيو نحسبو، يعني دابا غتبقى لنا هاد الفورميل هكا. دونك غنديرو ليها الاشتقاق بارابور à la quantité Q2 كيف ما درنا داك باش نماكسيميزو البروفي ايكال 0. دونك امبليك تشتقو، يعني هادي هي 100 هادي ناقص 0.5 كي 1 كي 2 جوج 1 وهادي 2 كي 2 تخرج لنا بحال هكا، هادي ايكال 0. دونك ميم شوز غنبداو كي 2 شحال كتساوي لا كونتيتي كي 2، لا كونتيتي كي 2 غتخرج لينا هي، دونك بعدا اول حاجه هنا 2 كي 2 2 كي 2 الا مشات للطرف الاخر هي غتخرج لنا هي 100 ناقص 0.5 كي 1. حنا بغينا كي 2 كي 2 غنقسم 100 على جوج هي 50 ناقص 0.5 على جوج هي 0.25 هي 0.25 كي 1. دونك هذه هي لا كونتيتي ديال لونتربريز دو بارابور à la quantité ديال لونتربريز. دونك حددنا لي كونتيتي ديال لي زونتربريز. دونك دابا غنشوفو نحسبو لو بروفي ديال كل كونتيتي ديال كل اونتربريز، نحسبو لا كونتيتي كل وحده. دونك باش نقدروا نجاوبوا عليها هذا حددنا لي كونتيتي. دابا نديرو التعويض اللي يعجبكم، اما تعوضوا هاد كي 2 هنا ولا تعوضوا كي 1 هنا. المهم نعوضوا حنا عندنا اول نبداو كي 1، عندنا كي 1 كيساوي 95 ناقص 0.5 في كي 2. دابا كي 2 هي هادي نعوضها كلها، يعني هي 50 ضرب 50 ناقص 0.25 كي 1. ونجيو نحسبوها. دونك يعني ان كي 1 كتساوي 95 ناقص نشروها هذه هي 25 ناقص 0.55 ناقص 0.5 في ناقص سميتو ناقص مع ناقص غادي تكون زائد، ناقص مع ناقص هي زائد. دونك غتكون زائد 0.125 كي 1. دونك غتمشي على الطرف الاخر. دونك كي 1 ناقص 0.125 كي 1 كتساوي 95 ناقص 25 هي 70. دونك هذه 0.875 كي 1 كتساوي 70. دونك يعني ان كي 1 هي 70 مقسومة على 0.875. نجيو نحسبوها شحال كتساوي بآلة حاسبة. دونك لا كونتيتي غتخرج لينا 80. دونك هادي هي كي 1 كي 1 اطوال. دابا هاد لا كونتيتي اللي كتعطي الماكسيميزاسيون دو بروفي بور الفيرم نيميرو 1. دابا نشوفو بور لو فيرم نيميرو 2. بور لو فيرم نيميرو 2 غنجيو غير هنايا نعوضو ب 80. دونك لا كونتيتي كي 2 اطوال هي 50 ناقص 0.25 غنضربها في 80. دونك كي 2 اطوال غتعطينا كتساوي
هادي راه تساوي 20. دونك 50 ناقص 20 يعني 30. دونك هادي هي لا كونتيتي. دونك حددنا لي كونتيتي ديكيليبر بوغ لي دو زونتربريز، يعني ان ليكيليبر كي ان ايطوال كتساوي 80 و كي دو ايطوال كي دو ايطوال كتساوي 30. دونك ها حددنا ليكيليبر دو كورنو. دابا نبقى لي نحسبو لا كونتيتي دو مارشي، كونتيتي فوندي او مارشي، يعني لا دوموند جلوبال هو لا سوم ديالهم. لا سوم ديالهم يعني هو 80 لونتربريز الاولى، 80 زائد 30 دونك تساوي 110. دابا نقدر نحدد البري دو مارشي، البري باش كيبيعوا به. البري هو يعني كنجي كنعوض. هنا عندنا لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس، لقينا فيها 100 ناقص 0.5، ولكن مضروب في اش؟ مضروب في هاد لا كونتيتي اللي هي 110. دونك 110 ناقص 55 تخرج ليا 45. دونك هذا هو البري باش كيبيعوا هاد لي دو زونتربريز، هذا هو البري باش كيبيعوا ب 45. يعني ليكيليبر دو مارشي، شنو هو ليكيليبر دو مارشي؟ لا كونتيتي كتساوي 110 و البري كيساوي 45. اصلا هنا البري بالنسبه لكورنوت كيعتمد على ليبوتيز ان البري فيكس، تو لي زونتربريز كيبيعوا بنفس البري، غير دابا هاد لا كونتيتي مقسمه 80 بالنسبه للاولى و 30 بالنسبه لونتربريز 2. دابا نحسبوا لو بروفي ديال كل وحده. البروفي ديال كل اونتربريز، بروفي راه باين هو ديالهم البري في لا كونتيتي، البري هو 45 بداو بالاولى مضروبه في لا كونتيتي اللي كانت 80 ناقص لو كو توتال واحد. لو كو توتال واحد 5 في كي 1، دونك 5 في كي 1، دونك 5 مضروبه في كي 1 هي 80. دونك البروفي 1. دونك حسبوها هنا باش تسمو. دونك عندنا 45 مضروبه في 80 كتعطيني 36 3000، دونك كتعطيني 3600 ناقص 5 في 80 اللي هي 400. دونك هذا البروفي 1 3200. pour le profit ديال لونتربريز 2 لا ميم شوز، لا كونت البري دو مارشي راه هو فيكس، كنضربوه في لا كونتيتي 30 ناقص شنو هو الكو توتال ديالها. الكو توتال 0.5 كي 2 اس 2، 0.5 مضروبه في 30 اس 2. ها هو. دونك يعني البروفي 2 نحسبو. دونك شدو 45 مضروبها في 30 تعطينا 1350 ناقص. دونك عندنا 30 وكاري 30 في 30 مضروبة 0.5، دونك هي 450. دونك يعني ان البروفي دي 2 هو 900. دونك كنلاحظوا بان شكون اللي كتحقق بروفي كتر؟ هي لونتربريز 1. علاش كتحقق بروفي اكثر؟ لان لا كونتيتي برودويت اكثر من لونتربريز 2. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول اني نشرح لكم لو ديوبول دو بيرتران.